السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس اليوم. درس اليوم les pronoms personnels complément d'objet indirect، ضمائر المفعول به الغير المباشر، وهي ضمائر تحل محل المفعول به الغير المباشر في الجملة لتفادي تكراره. هذا هو الدور ديال هاد لي برونون. للتذكير، المفعول به الغير المباشر هو المفعول به الذي لا يأتي مباشرة بعد الفعل، يعني من بعد الفعل كيجي حرف جر. مثلا je parle à mon ami، je هو le sujet يعني أنا، parle هو le verbe أتكلم، a هو préposition يعني حرف جر، mon ami يعني صديقي. هنا هذا هو لو كومبليمون دوبجي. هنا لو كومبليمون دوبجي انديريكت غير مباشر. لماذا؟ لأنه لم يأتي مباشرة بعد الفعل، يعني ما جاش مباشرة من بعد الفعل. اللي جا من بعد الفعل هو حرف جر أكسون. يعني جميع حروف الجر عندما تأتي مباشرة بعد الفعل، هذاك لو كومبليمون اللي من وراها كيتسمى كومبليمون دوبجي انديريكت، يعني مفعول به غير مباشر. الهدف من الدرس ديال اليوم هو اننا ما كنكروش يعني المفعول به. مثلا جو بارل ا مون امي، اتكلم مع صديقي، يعني انا بغيت نقول اتكلم معه، يعني ما نعاودش نكرر مون امي. اشنو غادي نقول هنا؟ هذا هو الدرس ديال اليوم. عندي لوي وعندي لوغ، يعني هاد الضمائر لوي اي لوغ هما ضمائر كتعوض ليا المفعول به الغير المباشر في الجملة باش ما كنكروش في الكلام. نبداو بلوي. est un pronom يعني هي ضمير personnel شخصي qui remplace يعني يعوض un complément d'objet indirect. عندي COI C complément au objet I indirect يعني مفعول به غير مباشر، و singulier يعني ملي كيكون في المفرد. اذا واضح؟ اذا لوي هو ضمير شخصي كيعوض ليا المفعول به الغير المباشر الذي يكون مفردا. لوغ يعني هي واحد البرونون، يعني ضمير بيرسونيل شخصي كي رومبلاس ان كومبليمون دوبجي انديريكت، كيعوض لي مفعول به غير مباشر في الجمله او بلوريال يعني في الجمع. اذا بسيط، اذا لوي كتعوض ليا المفعول به الغير مباشر المفرد، اي لوغ كتعوض ليا المفعول به الغير المباشر يعني الذي يكون في الجمع. مثلا هنايا جو بارل ا مون امي، بغيت نعوض انا مون امي يعني برونون. شنو غادي نقول؟ وضروري خاص يعني باش نستعمل هاد لي برونون للاشاره خاص يكون يعني بريبوزيسيون ويكون وراه عاقل، يعني يكون يعني شخص. هنا عندي جو لوي بار، يعني هنا جو بارل ا مون امي اتكلم مع صديقي، هنا جو لوي بارل يعني اتكلم معه. دائما هاد لي برونون يعني الموقع ديالهم في الجمله دائما كيجيو قبل من لو فيرب، قبل الفعل. هنا علاش استعملت لوي؟ حيت عندي هنا لو كومبليمون دوبجي انديريكت هو او سينغولير يعني في المفرد. هادشي علاش استعملت لوي. الا كان في الجمع كنستعملو لوغ. الان غادي نشوفوا واحد التطبيق قصير على الاستعمال ديال لوي اي لوغ. نواصلوا الدرس ديالنا بهذا التطبيق. عندي الجمله الاولى مونا donne le livre à أحمد، يعني منى تعطي الكتاب لأحمد. منى هو le sujet، donne هو le verbe، le livre هو complément d'objet direct هو مفعول به مباشر لأنه يعني جاء مباشرة بعد الفعل. à accent هي préposition. أحمد هو complément d'objet indirect يعني هو مفعول به غير مباشر لأنه لم يأتي مباشرة بعد الفعل. إذا في هذه الجملة
يعني بغينا نعوضوا المفعول به الغير مباشر يعني بضمير. يعني بغيت نقول منى أعطت الكتابة لأحمد، بغيت نقول أعطته الكتابة، أعطته الكتابة. اش غادي نقول؟ قلنا أول حاجة خصني نشوف هذاك لو كومبليمون دوبجي انديريكت يعني واش هو او سينغولير ولا او بلوريال. هنايا يعني او سينغولير يعني مفرد، إذا غندير لوي وكيجي الضمير قبل من لو فيرب. إذا غنكتب منى lui donne le livre. إذا منى lui donne le livre، أعطته الكتاب. يعني هذا هو الدور ديال البرونون، هو أنني كنتفادى التكرار ديال واحد الكلمة أو ديال المفعول به الغير المباشر في الجملة. الجملة الثانية j'offre des fleurs à mes parents، يعني j'offre أقدم، le sujet هو je أنا، offre هو le verbe أقدم، des fleurs هو complément d'objet direct مفعول به مباشر، أقدم ورودا à mes parents يعني لوالدي، les parents هما الوالدين. إذا هنايا مي بارون هو كومبليمون، هو اللي غادي نعوضوه، هو كومبليمون دوبجي انديريكت لأنه لم يأتي مباشرة بعد الفعل. إذا هنايا أقدم ورودا لوالدي، يعني بغيت نعوض هاد والدي ما نعاودهاش في الكلام، ما نكررهاش، نقول قدمت لهم ورودا، قدمت لهم ورودا. اشنو غادي نقول؟ اول حاجه خاصني قلنا نشوف هاد لو كومبليمون دوبجي انديريكت واش هو او سينغولير ولا او بلوريال، وخاصو يكون قلنا عاقل. اذا هو عاقل و او بلوريال يعني في الجمع، اذا غنستعمل لور. قلنا لوي كنستعملوها في المفرد اي لور كنستعملوها في البلوريال. اذا غادي نكتب je leur offre des fleurs. يعني أقدم لهم ورودا. je leur offre des fleurs. دائما البرونون قلنا كيجي avant le verbe يعني قبل الفعل. الجملة الأخيرة j'écris une lettre à mon ami. أكتب رسالة لصديقي. هنايا je هو le sujet، écrit هو le verbe أكتب، une lettre هو complément d'objet direct يعني مباشر، يعني جا من بعد الفعل مباشرة، à préposition يعني حرف جر، mon ami هو complément d'objet indirect يعني هذا مفعول به مباشر وهذا مفعول به غير مباشر لأنه ما جاش مباشرة من بعد الفعل. إذا جا قلنا مباشرة من بعد الفعل كيتسمى يعني مفعول به مباشر. إذا جا يعني بينو وبين الفعل préposition كنسميوه مفعول به غير مباشر. إذا في هذه الجملة بغيت نعوض هادو بجوج. يعني في هذه الجمله غادي نلخصوا فيها الدرس السابق ديال الضمائر اللي كتعوض ليا المفعول به المباشر والضمائر اللي كتعوض ليا المفعول به الغير المباشر اللي شفنا في هذا الدرس. اذا غنستعملوهم بجوجهم. اذا هنا غادي نعوض، يعني غنعوض المفعول به المباشر والغير المباشر غادي نعوضهم يعني بدي برونون يعني بضمائر. اشنو غادي نقول؟ عندي هنايا جيكري اون لتر ا مون امي، قلنا اكتب رساله الى صديقي. اذا بغيت نعوض يعني هاد المفعول به الغير المباشر اش غادي نقول؟ غنقول جو لوي اكري اون لتر. نحاول نكتبها. je lui écris une
مون امي، يعني عوضت المفعول به الغير المباشر. جو لوي ايكري اون لتر، كتبت له رسالة. إذا بغيت نعوض، يعني بغيت نعوض هذا، يعني هاد الكومبليمون دوبجي ديريكت، وبغيت نعوض حتى لو كومبليمون دوبجي انديريكت. شنو غادي نقول؟ قلنا ملي كنبغي نعوض المفعول به المباشر اشنو باش كنعوضو؟ الا كان مفرد كنستعمل لو، عفوا الا كان مذكر كنستعمل لو، مفرد مذكر لو، مفرد مؤنث كنستعمل لا، والا كان جمع كنستعمل لي. اذا هنايا الكلمه اون لتر هي سينغولير، يعني مفرد فيمينا مؤنث. اذا شنو غادي نكتب؟ جو لا écrit. إذا هنا أشنو عوضت؟ عوضت اون لتر، المفعول به المباشر. هنا حيت هو مفعول به مباشر عفوا، كنستعمل قلنا كما قلنا إذا كان مفرد مذكر لو، كان مفرد مؤنث لا، كان جمع لي. هنا مفرد مؤنث استعملنا لا. جو لا écrit يعني أكتبها له. هنا خصني نعوض حتى يعني لو كومبليمون دوبجي انديريكت. غادي نقول جو لا لوي. علاش استعملت لوي عوضت بها مونامي؟ لان مونامي هو كومبليمون دوبجي انديريكت و سينغولي، يعني في المفرد، يعني غنستعمل لوي اكري. اذا هنا عوضت المفعول به المباشر والغير المباشر. اذا كتبت جو لا لوي اكري، جو لا لوي écrit. لا عوضت ليا اون لتر، المفعول به المباشر كومبليمون دوبجي ديريكت، و لوي عوضت ليا لو كومبليمون دوبجي انديريكت اللي هو مون امي. اذا هنا عوضتهم بجوجهم في الجمله. يعني في العوض غنكتب اكتب رساله الى صديقي، كتبت اكتبها له، يعني ما ذكرتش صديقي وما ذكرتش الرساله، قلت اكتبها له. كنقول جو لا لوي écrit. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس، واذا استفدتوا بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وما تبخلوش عليه بالاشتراكات ديالكم. حتى الدرس الجديد ان شاء الله. بسلام عليكم.